السلام عليكم، السلام عليكم. أين يا ناس السعودية وناس قطر وناس أبو ظبي وناس إن شاء الله ولو أمريكا؟ انتوا هتجوا السودان بعد 100 سنة، مليار سنة كمان. انتوا هتجوا السودان ده، السودان اللي ما بتقعد ده. سودان هنا، سوداننا ماله؟ سوداننا أحسن بلد، بلد النيل، بلد النيلين، بلد الخير، بلد الذهب، بلد الزراعة، بلد الزراعة، بلد أي أحسن بلد السودان. سودان ده فوق، لكن انتم ما تعملوا. انتم قاعدين في السعودية ولا ابو ظبي ولا دبي، ان شاء الله ولو امريكا، امريكا ما بيلحق السودان. اسمعوا، انتم غلط، انتوا تشتموا السودان عشان انتوا قاعدين في السعوديه. خلاص، تشتم السودان بالشفع. انتوا تشتموا السودان، سودان كده وسودان كده وسودان كده. سوداننا ماله؟ الحر ده شنو؟ الحر ده في اي حاجه. هسه في ابو ظبي بدون مكيف، العربية المكيف بيطلعوا بيها عشان الحر ما بتقعد. هسه ان شاء الله كان ابو ظبي، كان سعوديه، كان قطر، كان ان شاء الله كان شنو ده، ما بيلحق السودان. هسه انا عندي كده ما بيلحق السودان، اي بلد ما بيلحق. لكن انا زعلت بشوفكم، سوداننا كده ما بقدر اقعد، سودان حر. ما سودان ده غلط منكم يا سودانيين. انتوا كان قعدتوا مليار سنه هتجوا راجعين في البلد الكعب ده، هتجوا راجعين. وبلد الخير، بلد الزراعة. هسه في ابو ظبي في مويه، في السعودية في موية ملح، مويتهم ده مالح ومويتهم ما كويس. لكن سودان ده بلد النيل، نيلين، بلد الموية السمح الحلو. ها، ده ما لاقي الناس ابو ظبي ولا سعوديه ولا هنا. انا اصلا ما ولا سعوديه ولا ابو ظبي ولا ده ولا ده ولا ده. سودان ده احسن بلد، سودان فوق. انتوا قعدتوا مليار سنه هتجوا في السودان، هتجوا راجعين في السودان. اسمعوا كويس يا الام يا الاب.